شي حاجه، شكون غيشريهم؟ ايوا يلا، شتي البيروات، بغينا بيروات، دار الشباب بيروات، خصهم يلعبوا داك الشيء. شوف لي مع فين هو ال patron؟ عيط، فين بقالي؟ اهلا، انت عقلت. السي البقالي اللي هو المهندس المعماري. لا، نخلي l'architecte، l'entreprise، ها هو، فين اجي l'entreprise؟ Ça va؟ فوقاش tu commences؟ Pourquoi c'est Pourquoi un congé là؟ لا لا، لا، غتكملوا la démolition. لا، ماشي شوف، quand est-ce que tu commences la démolition فيها؟ Lundi سيدي غادي نبداو. باشا باشا، انا موجود، انا دابا موجود، غتبدا تخدم، عندك ما تزيد l'installation، chantier الى اخره، تقول لي سبتمبر فوقاش غتخوي ليه؟ كاين داك السيد اللي ساكن، ياك؟ غتسكنوا هذاك السيد؟ وين عبس؟ صافي، ديتيه فضلان، فين فضلان؟ هو هرب. واحد السيد راه هضر معاك العشوي، réglé. صافي، عيط. صافي، réglé la semaine prochaine. صافي، La semaine prochaine. صافي نعم. شحال عنده باش يبدا يخدم؟ هو يجي يخدم. ماشي ماشي مشكل. خصها السيدي. صافي. Première semaine d'août. موجودين سيدي عامل. صافي نعم. نزيد عليها 10 mois. اي، حنا موجودين 10 mois، donc حنا غادي نساليو في هي مارس. 18، هي 6 moins 6. عيد العرش الجاي ان شاء الله نجيو نتشتغل. الله، مرحبا. Les équipements كاينين ولا لا؟ شكون اللي غيشريهم؟ غادي شكون اللي غيشري les équipements؟ جماعة. عندك فلوسهم؟ Les équipements شنو غيديروا؟ يقعدوا في les salles؟ فين غيديروا؟ الطاولات. ماشي البيروات، بغينا بيروات، دار الشباب بيروات، خصهم يلعبوا داك الشيء. شوف لي مع فين هو مدير الشباب؟ شوف لي اجتماع مع مدير الشباب في première semaine d'août، on va programmer هنايا وديروا لنا شي حاجة moderne. هادشي سيدي. دراري، شحال فيها من هذا؟ ماشي غير البني، راه خصها تخدم. لا لا. وشكون اللي غادي يدبر؟ ما يديروش، ما عندهمش هما في الشيء، ما عندكمش. ما عندناش، عندنا la construction. ما عندهمش، ما la construction. صافي، خصها تكون خدامه، تشرو les équipements en attendant. دابا نديرو لكم convention، نتعاونوا معكم تاع الشباب، صافي. نديرو réunion على قبل. نديرو réunion première semaine ديال اوت، عيد العرش الجاي تكون ب les équipements ديالهم، داكشي خدام في هذا الوقت كده. تفاهمنا؟ فين كان المقاول؟ C'est clair، t'as pas de problème. Prendre en photo كون هاني سعادة. دابا on est en train d'expliquer aux gens. صافي، واضح، يلا زيد. Donc هذا المشروع هذا راه salles de jeux، des salles polyvalentes، فين دار وعندنا. شريتو شي حاجه، شي موسيقى، شي بيانو، شي جيتار، كاتبين musique وصافي. شريتو شي حاجه؟ شكون غيشريهم؟ ايوا يلا. Autonomie d'éclairage. ما تعرفش تنقول اتفاقية، كتكثروا لنا الاوراق، تدير اجتماع. صافي، يلا زيد راسو. Donc الا غنديروا شي واخا نتفرجوا فيه السببين، كون واضحين. ولا الدراسة كنقولوا ما سيري تقرا، هذه اللي بقيتش في الدراسه، انا وليت خدام. سالة ما الدراسة. تكثروش ليهم الدراسات. C'est clair، on a le budget، la commune هي غتعاون pour la commune، راه عندها هو غيهضر عليها، l'entretien مهم الى اخره. غنصايبوا شي حاجة سنقوموا بها، غنصايبوها نخليها تعاود تولي زبالة من دابا 6 شهور، ما عندنا علاش. انا نتفاهم معكم، انا واضح فاش. يلا تفضل. Donc ديالهم. L'entretien، la maintenance ديال l'espace باش يبقى en bon. و la collecte des déchets، راه حنا جايين للشلالات، بقات ياك باش تدوز، حتى هي غدوز encore، يلا. Donc هذا المشروع يعني تكلفة شي فلوس، الناس خدامين نيت منهم ياكلوا عبد الخبز. صافي، ودرتو المقرب مزيان، يلا. التكلفة الاجمالية ديالو هادشي كامل. 15 مليون ديال الدرهم. بما من فيه بين التجهيزات. المكونات ديالهم. هادشي راه. تماما، التكوينات يعني الناس العائلات. العائلات تماما، هو اللي كان شحال هذا. وكاين فضاء اخر. بحال الناس. يعني هذا المنطقة كما تنقولوا terrain الناحية الطوبوغرافيه، le plat، من بعد المنطقة الاخرى اللي كتطلع على الواد تماما، donc و les cascades فين جاو تما؟ Cascades باقيين encore. باقي اللور. باقي اللور على الواد. Donc خصنا les cascades، هما اللي قلنا خصنا الماء يدوز لهم. سيد الباشا، l'étape prochaine les cascades. Les cascades. باش الناس يمشيو يتساراو، يدار un circuit autour des cascades مور هادي. نقولوا ثلاثة 1 ديال mètre cube déjà غدا. 1 mètre cube خارجه. غدا 2 mètres cubes. 2 mètres cubes par jour باش الماء يدوز. اه، باش يدوز. وغير شوف لي ال cascade دابا كيخرج الماء ولا والو؟ دابا واش ال cascade كيخرج من الماء؟ ملي غيزيدوا 2 متر غيخرج، وقولها لي، وخاصنا نديرو un circuit تما. زيد. Donc المكونات ديالها نقولوا ثلاثة ديالها، التنقية ديال 191 هكتار والتشجير. يعني مباشرة بعد ما ننتهيو من التنقيه مع سيدي الباشا، صافي، هادو des candélabres solaires داخل les pistes باش اللي كيقطعوا les coupe-feu. الشتا الله يستر، aménagé، c'est des petits moyens. وشي ثلاثة ولا اربعة الناس ولا خمسه، شوفوا اللي يكونوا تما يتعاونوا مع الناس ديالهم باش يحضيو ولا كان شي شتا، les guetteurs يعيطوا الى اخره. صافي، des petits moyens تنشوفوا مع la gendarmerie باش يهضروا، خصهم يكونوا homologués. Capitaine غيكون كاين هنا، غيكون كاين، صافي، يلا. والمكون الاخير، وهذا هو اللي اهم من اجل ضمان الديمومه ديال هذا المشروع، donc ضروري من واحد الحكامه. هاد الفضاءات غتعطيهم جمعياتكم يشتغلوا فيهم. كل صافي، مزيان. شفتوهم انتم هاد الجمعيات، اختاريتهم معايير، معايير، ما كاينش معايير. الله يرحم باك، فين هو داك السيد اللي قال لك، قلتي كان في الشلالات؟ كاين واحد، كاين. جا عندك قال لك انا اقسينا، كاين هذاك الممنهج، وعيط عليه، يبان دابا. الدراسة وجدات. الدراسه، كنقول لهم سيري تقرا، ديالي بقيتش في الدراسه، انا وليت خدام. سالت ما الدراسه. تكثروش ليهم الدراسات. في ال6 اشهر الاولى. كنقرا، انا وليت خدام انا. تماما السيد عامر، كنشكركم حيث من بين المخرجات ديالها حنا كل ما هو داخل في الاختصاص ديالنا من الناحية الماديه، ما عندناش اكراه، mobiliser les moyens financiers تماما. donc من جهتكم السيد العامل، المبادرة الوطنية تماما. داكشي علاش العام الاول، هذا العام، وجدنا فيه الدراسة وبرمجنا فيه واحد المجموعة ديال الانشطه، من بينها حنا كوكاله وطنية ديال الغابات مبرمجين la sylviculture اللي هي ال nettoiement ديال الغابة والتنقيه ديالها، وفي بما نساليو ال nettoiement غنبداو ان شاء الله العملية ديال التشجير. المبادرة الوطنية للتنمية البشرية لعبت واحد الدور كبير من اجل يعني la mobilisation ديال المجتمع المدني بصفة عامه، يعني من اجل خلق تنشيط و l'animation. اطار اشغال المبادرة كتعرفوها كامل. في هذا الفضاء كنعرفوه، فضاء مفتوح للجميع. السيد الباشا. فضاء مدام مفتوح. الزبير، فين هي خديجة؟ خديجة الزبير رجعت اللور، هي تيني corner، فين هي؟ خديجه. مشات العين حلوة. يلا خديجة، كاينين الناس. يلا، كيقولوا المبادرة خصك يشوفوك الناس، كيقولوا المبادرة تبينيتي. المبادره. حزتيها كاع، لا يخليك. donc هاد الفضاءات هادو فضاءات اللي مفتوحة للجميع، كيجي الجميع كيقوم بالانشطه ترفيهية رياضيه، يعني كل ما هو les activités de loisirs وسط الغابه. حتى الوليدات ديال المدارس غنديروهم، كاين واحد البرنامج ان شاء الله انطلاق. فين هو السيد ديال التعليم؟ مشى لداك الشيء ديال ال transport scolaire، فين هو؟ تا هو. ساخي. تا هو. ساخي. ساخي. les arrières علينا، تيرجعوا الله، زيد قدام شوفوكم الناس. الناس فين توداو؟ كاين ولا ما كاينش؟ كاين واحد جديد، مزيان مزيان، جديد، فيه الزرابي، فيه كلشي، فيه الزرابي، فيه كلشي. قاعة للصلاة، ما فيش حاجة. الصلاة، لا لا، قاعة الصلاة. قاعة الصلاة، الناس فين توداو؟ كاين ولا ما كاينش؟ خصو يكون، خاصو يكون يتسرع. هذا غير حسن، الله يجزيكم بخير، حسنه لوجه الله. تقول لي عاوتاني انت ما عرفتش ولا باكور. صافي، دابا الناس توضا. صافي يا سيدي الباشا، صافي، قاعة الصلاة، وهذا restaurant، ويدير حتى شي بسيت على برا. oui، بلاتي يدير على يدير كلشي. صافي. كاين parking. الطبيعة. Parking ديال la capacité ديال هذا غيتحرك. السياره. وهذه شوية هذه خص تكون فيها شي حاجه. دار شي كيوسك، نحولوها كيوسك. ولا عندك تما الحاجات دير على كيوسك. غادي دير فيها شي activité ديال الدراري. شوف هذا السيد فين هو ولا manège، هذا السيد manège، فين هو مول اللعب؟ كيصايب اللعب. اش اش اش؟ اش غدير لي un manège؟ عطيني les manèges، كاين اللي كيديرهم، تعرفوا كاينين ثلاثة ولا اربعة كيديروا في المغرب معروف. غتجيبها manège صغير. كاينين حنا نيت، حنا السي العامل. شري manège تيا. عندي ال manège، عندي ال cirque d'enfants هنايا عالمي، ها هو السيد. Manège، صافي، تصايب un manège تما، يجي الدراري يلعب. صافي، في هذه المنطقه، في هذا وها ال restaurant هذا، ولكن بلي non، صافي، ها السكات بالنسبة لي. Dégager l'espace. قالت لي شوف، انا خصني شي تحرك، الا غندير هادشي ونبقى نتفرجوا فيه الساعة غير. فين هو السيد ديال التعليم؟ مشى لتا داكشي ديال ال transport scolaire، فين هو؟ تا هو. ساخي. تا هو. ساخي. ساخي. Les arrières علينا تيرجعوا الله. زيد قدام شوفوكم الناس. اجي اجي اجي. ها كاين. شنو قلنا؟ غنديروا برنامج les jeunes يجيو يديروا كل عشية ولا شي حاجه، خصني المدرسة تجي لهنايا، lycée ولا collège، يجيو يلعبوا بحال اللي كنا شحال هادي كنديروا الرياضه، تنديروا بلاصة نتلقاو في الزنقه، راكم فهمتيني. صافي، راه غنديروا لهم قلنا حتى ال transport، هذا كلشي عندكم. ها ال transport غنفرقوا دابا فين نحلوا. صافي، واضح. Donc ها هو هاد l'espace aménagé، كاين الجمعيات. انا خصني هادشي يتحرك. الا غنديروا هادشي وبقى نتفرجوا فيه، c'est rien. شكون واضحين؟ C'est clair, on a le budget, la commune تاهي تاعهم، pour la commune راه عندها، هو غيهضر عليها. L'entretien مهم الى اخره. غنصايبوا شي حاجة تنقوموا بها، غنصايبوها نخليها تعاود تولي زباله. من دابا 6 شهور ما عندناش. انا نتفاهم معكم، انا واضح في هادشي. يلا تفضل. Donc كاين هنا المقاول، كاين واحد صلاح كاين، الله يرحم بك في سبيل الله، حتى كل شيء. مرحبا، انا ولد المنطقه. ايوا قدنا هادي دورنا هنا، دور هذا بلاش. صافي، ما يبقاش هادشي كاع اللي فيها شي bricole ما حدو غيصايب يصلح هو في سبيل الله. اييه، انا ولد المنطقه، اييه، عندنا واسع على المنطقه، الله يرحمه. تلقى كاع اللي جالس حداك في الطبلة التليفون الا انا. Montant ديال 740 مليون الف درهم. غتكون هنايا aire de jeux ديال les enfants وهنايا aire de sport. هذه هي l'aire de jeux. Pour l'instant حنا l'entreprise خدمات لينا l'aire de jeux. L'aire de jeux فيها هاد الالعاب هادو، هما هادو اللي كاينين هنا sur 400 mètres carrés. مزيان. التدبير لمن نعطي؟ الجمعيه؟ الجمعيه. الجمعيه مع السيد الباشا. صافي، كاينه الجمعية باش ما يخسرش هادشي، باش يلعبوا الدراري كما قلنا. بقاو تجيبوا الدراري les collèges، يجي يدير شري يلعب، ما عرف شنو هي الغابه. خص الناس تفهم الغابة شنو هي. بحال كنا صغار حنا كنخرجوا للغابه، كتفهم الغابة شنو هي. الغابة عندك كذا، خصني نحافظ عليها، خصني كذا، كتعطينا الاكسجين، تدير كتعاون التصحر. المهم هادشي راه c'est très important. نتوما عندكم واحد الدور والله العظيم الا كبير. والصيانه، الله يعطيك الصحه. صافي، راه الدور ديالكم مهم. نتوما صحاب التليفونات وهادشي، راه كاين الناس كلشي كيقول لك كيشوف التليفون. كتجلس في الدار باغي تغدى، تلقى كاع اللي جالس حداك في الطبلة التليفون الا انا. سيد العمل، هي هذه l'aire de jeux دابا réalisée وقال. العربيه، لا، العربيه. Donc مشروع تهيئه. العربيه، لا، العربيه. Donc مشروع تهيئة ديال الغابة الحضرية والشبه الحضرية ديال الشلال اللي كنتواجدوا فيها حاليا. Donc عندنا يعني المشروع المندمج التهيئه ديالو. قبل ما ن présenter يعني المشروع في التفاصيل ديال السيد العامل، يعني permettez-moi باش نقدم لكم غير بعجاله. مرحبا. المجال الغابوي اللي تيتواجد بالعماله ديال المحمديه.